السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كي دايرين خوتي؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنى تكونوا بخير وصحة جيدة، في احوال طيبة ان شاء الله. فمرحبا بكم في فيديو جديد في قناة ترند المغربي. في الفيديو ديال اليوم غادي نهضروا على الخائنة، او بالاحرى حقيقة الخائنة اللي خانت سعاد، كيف ما سماها بكريشه. فهاد الاسرة هذه اللي ولات كتخرج شي هضره باش دير طلع الادسنس، ولات الاسرة المغربية تحت شعار الادسنس، فولا كلشي كيكلاشي في بعضياتو وكلشي كيشرشم في بعضياتو في خاطر الادسنس. لا حديث ولا حرج، المهم فين ما بغات تجي وتجي يعطي لك حل الراس، المهم الادسنس يطلع، ماشي سوقي في داكشي كذوب صحيح فصيح، المهم الادسنس يطلع، هذا هو اللي مهم. فالعلاقه ديال الخائنة اللي كيف ما سماها بكريشه، اللي كانت ما بين سعاد ونعيمه، اللي هي علاقة كيتضرب بها المثال، وباغي كل شيء يكون بحالهم، على انهم هما عايشين حياة وديه ومثاليه وكاينه واحد الرحمة والسكينة ما بين هاد الجوج. لكن دخلوا فهي كانت علاقة زوينة الصراحة ما بيناتهم، فاهمين كيف ما حنا كنشوفوا، والعلم لله، كيف ما حنا كنشوفوا في les vidéos والعلم لله، ما عرفناش داك الشيء واش مترافيكي، واش بصح، واش من مورا كاين شي حاجه، من مورا شي خبايا، من مورا هاد les vidéos، ما نعرف. المهم كتبان لينا علاقة فيها واحد الاحترام، فيها واحد المودة، واحد السكينة بيناتهم، واحد التفاهم بيناتهم. لكن دخلوا شياطين الانس وفجروا هاد العلاقة وفرتكوها، بغاو يفرتكوها. لكن كاينين، كيف ما كنقولوا، كاينين ناس قراب كيكونوا، شوف، في اي محيط، في اي بلاصه، كيكون ناس قراب لينا في المحيط كيبانوا لك نعم الناس، ولكن هما كيبينوا لك بانهم باغيين لك الخير، ولكن هما راه ما كيحملوا فيك الشعرة لو كان لقاو يشوفوك مرمط. فياما منهم عدد. لكن هاد العلاقة هادي تفركتات، او بالاحرى باغيين يفرتكوها غير من المقربين. سبحان الله، العائلة هادي مضروب على التفرتيك، مضروبة على التفرتيك، مضروبة على هذا. ما فهمتش، والله ما فهمتش. دايرة بحال دوك الوحوش المفترسة اللي كنشوف في الافلام، شي باغي يفترس شي والشي. هادشي راه على ود الادسنس ومع من حنا. والله الا هادشي بزاف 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 والله. المهم قال بان الخائنه، ما الخائنه، مشات عند بوكريشه ومازال كتخون سعاد واللي دارت فيها الخير من لحمها ومن اليوم ومن لحمها وكل شيء. وهذه اول حاجه، بوكريشه قال لك راها ساكنة ساكته حيت كتقول مع هي زعما الخائنه، كتقول بوكريشه اللي هذا بان هي ساكته لحقاش واكله معاها طرف ديال الخبز. وناري على قنبوله قداش، بان هي واكله معاها طرف ديال الخبز ودا دا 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 دا. اييه، ديك النهار كان الغرض بها نتايا، واليوم باغي تتاكل الخبز. ما فهمتش. وشوف غير، شوف غير امك بعدا اللي جالسة كتسعى عاين باين، وديروا لها غير خلصه، جالسة كتسعى عاين باين في les vidéos، ديروا لها غير خلصه، تخليوهاش بحال هكاك. عاد اجي هضر على الخائنه اللي خانت سعاد، ديروا ليها نتايا ماشي خائن، ديروا خليصه لمكم من في الشهر بعدا من الادسنس، باش ما تبقاش تخرج ب les vidéos كتسعى عباد الله، لا انت ولا خوك. ما فهمتش انايا. المهم هادشي كامل راه ما كاينه لا خائنة لا والو. هما باغي، هو باغي داير واحد السيناريو ديال ان الخائنة خانت سعاد وكذا، وبيناتهم العيش والملح وهادي وطاطا وطاطا وطاطا، وباغي يطلع الفيديو وباغي يطلع l'AdSense على ظهر سعاد. سعاد رفضت رفضا تاما انها غادي تجاوب، ولا مازال غادي تجاوب، ولا انها مازال غادي تطلع شي سانت على ظهرها، ولا مازال ولا مازال ولا مازال. قالت لك هي كيف ما كنقولوا الكلاب تنبح والقافلة تسير، ولا ما نعرف القافلة تسير والكلاب تنبح. المهم بحال هكا اودي. هي هاد الخائنة اللي خرجها لنا بوكريشه في الاصل ما كايناش، هذا غير سيناريو كيف ما قلت لك من صنع خيال بوكريشه باش يطلع ال AdSense. هذا ما كان. وقوالبك راهم بانوا وفضايحك راهم بانوا. نشوفوا دابا شي سيناريو اخر خرج لينا به. وبارك من السلوقيه وبارك من الكذوب، بركة من الكذوب، قهرتينا بالكذوب. خوتي كان هذا هو الفيديو اللي كيهضر. والله الا وحق الله الهضرة كتمشي مع هاد الزمر هذا. والله اش غادي نقول لكم، راه ما كاينه لا خائنة لا والو، راه غير تي مسكين السيد تيهيت وتي تي راه غادي تخرج حتى هي بفيديو، غادي توضح، ضروري ما تخرج بفيديو، ضروري ما توضح هادشي اللي الخائنة ماشي سعاد. لحقاش سعاد رفضت انها تخرج بشي فيديو وترد عليه، لحقاش كيف ما قلت لكم ما غاديش تخليه يطلع على ظهرها. اخوتي كان هذا هو الفيديو ديال اليوم. ما تنساونيش من ال partage ومن les likes ومن الاشتراك، هكا نطلع القناة شي شوية، تعاونوني شي شوية هكذا، ونتلاقاو في فيديو واحد اخر ان شاء الله.